الإيمان بالله الأساس ديال قلبنا. العقيدة. 1. شنو هي العقيدة؟ التعريف. العقيدة هي بحال الأساس القوي ديال شي دار. إلا كان الأساس صحيح، الدار كتكون متينة وما كطيحش. العقيدة هي الإيمان ديالك القوي باللي الله واحد وهو اللي خلقك وخلق كل شي في الدنيا. كتعني أنك كتعرف الله بأسمائه وصفاته الزوينين، وكتأمن بالملائكة والكتب السماوية القرآن والرسل واليوم الآخر وبالقدر خيره وشره. 2. علاش العقيدة مهمة بزاف؟ الأهمية. العقيدة الصحيحة كتخلي الحياة ديالنا زوينة وكينجحنا في الدنيا والآخرة. كل شي خلقه الله بوحده، كاع الأنبياء اللي صيفطهم لنا الله من نوح حتى لمحمد صلى الله عليه وسلم جابوا لينا رسالة وحدة: آمنوا باللي الله واحد وهو بوحده اللي خصنا نعبدوه. أعمالك ما كيتقبلوش بلا إيمان. الصلاة ديالك والصيام والصدقة ديالك، كل شي هاد الأعمال الصالحة ما كيتقبلوش عند الله إلا إلا كان القلب ديالك عامر بالإيمان الصحيح بالله الواحد. النجاة والربح الكبير. العقيدة الصحيحة هي الطريق الوحيد باش ننجحوا يوم القيامة وندخلوا للجنة ونبعدوا من العذاب.